مش انتي اللي بتطلعي على التلفزيون؟ احنا شفناكي على القناة ياها مع المذيعة اسمها ايه في برنامج ايوه شفناكي طلعتي على التلفزيون. اه انا بطلع في التلفزيون كتير، قنوات كتير. استنى كده اعديها لكم. 6 قنوات مع 6 برامج مع اشهر مذيعات في مصر والوطن العربي. كنت مفرقعة. اصلا انا هقولك، تعالوا نحكي الحكاية من الاول. انا لما اشهرت اسلامي بقيت خلاص مسؤولة عن نفسي. أنا لازم أأكل نفسي وأشرب نفسي وأصرف على دراستي وأكمل دراستي وأتخرج عشان أعرف أبقى يعني بني آدمة نافعة لنفسي وللمجتمع وللناس. المهم إن أنا اشتغلت من بدري جدا، واشتغلت حاجات كتيرة قوي تتخيلوها وما تتخيلوهاش. بياعة في محلات، سكرتيرة في مكتب، محاسبة في شركة. ده في شغلانة رجالة ما بتستحملهاش. أنا كنت بمسك هيلتي زي الرجالة، كتافي دي كانت بتتخلع. انت متخيل؟ انتي متخيله انتي تعرفي تمسكي هيلتي؟ الايد دي شقيانه وشقيت كتير عشان اقف على رجليا كده بكرم ربنا وبحفظه ليا وانه مخلي عندي مخ يشتغل. اتعلمت حاجات كتيره قوي. ده فضل من عند ربنا سبحانه وتعالى وفتح من عند ربنا سبحانه وتعالى ان يديني مخ ان انا ادخل في اي شغلانه اتعلمها. سبحانك يا رب. المهم ان انا كنت خلصت دراستي وعملت، خدت كورسات وعملت دراسات عليا. من ضمن الكورسات اللي انا خدتها، خدت كورس لايف كوتش، وكنت عامله محتوى صغنطوط كده على قدي في حتة تانية غير اليوتيوب يعني. واتشفت من المعدين او اللي هو الاعداد بتاع البرامج، وحبوا محتوايا، حبوا ان انا كنت بتكلم كلايف كوتش وبتكلم عن تجاربي الشخصيه. اي نعم ما كنتش يعني بحكي تجاربي الشخصيه كامله لان ما ينفعش احكي على تجاربي كامله في البرامج، لان انا بطلع لايف ما بطلعش تسجيل. يعني البرامج اللي انا طلعتها كلها كانت لايف. المهم ان انا شديت الاعداد ان هو ان هو يتعامل معايا ان انا اطلع في برنامج واتكلم عن حياتي وتجاربي من وجهة نظري كلايف كوتش. فكنت بطلع معاهم. هل كنت باخد فلوس بقى؟ نيجي للنقطة بقى الحاسمة، عشان في ناس ايه عمالة تقول لا دي كانت تاخد قد كده على قلبها. انا بطلع البرامج دي كلها ببلاش. ببلاش. هما بيبعتوا عربية تيجي تاخدني من تحت البيت وترجعني تحت البيت وكوافير وماكير، هو ده اخر الموضوع. لكن فلوس ما باخدش فلوس وما بدفعش فلوس، لان في قنوات تانية تحت بير السلم. انا هعرفكم الليلة هو في نوعين من القنوات. قنوات تحت بير السلم ودي ب2000 3000 جنيه، اطلعي دشي نص ساعة محدش يقولك انت بتعملي ايه. نص ساعة عندك هوا امليهم ان شاء الله تطلعي تقولي ريان يا فجل. وقنوات كبيرة دي ما بيدفعش ليها الا لو عندك براند، وبيدفع كتير قوي قوي. يعني لو حد عنده براند وعايز يطلع على قناة يعرض البراند ده او في برنامج، بيطلع يقول انا عندي براند، بيدفع تمن الاعلان في النص ساعة اللي هو قاعدهم مع المذيعة بيتكلم على البراند بتاعه وفي خلفيته اسم البراند بتاعه وازاي يتواصلوا معاه. دي طريقة الدفع في القنوات الكبيرة. وطبعا اللي بيعمل كده بيجيله يعني شغل كتير جدا لأن قناة كبيرة. لكن في نفس الوقت اللي بيظهر كضيف في برنامج ما بياخدش فلوس خالص خالص. مش زي ما واصل للناس 30,000 جنيه و50,000 جنيه في النص ساعة وفي الحلقة. مش الكلام ده، مش الكلام ده. أنا لو رفضت إن أنا أطلع على البرنامج كضيفة، في 1000 غيري هيطلع لأنه محتاج إن هو يطلع يعرف عن نفسه أو الناس تبقى عارفاه يعني. فأنا في الفترة دي كنت محتاجة إن الناس تعرفني كلايف كوتش. المهم ما جابتش همها، لأن الشغلانة دي محتاجة شهرة ومعارف، وأنا لا عندي شهرة ولا معارف. المهم ان هم حبوني في البرامج والمذيعات حبوني، فكنت بطلع كتير في القنوات يعني، بس ما باخدش فلوس.
ظهوري بقى على اليوتيوب أنا باشوفها معجزة، يعني دي معجزة من معجزات ربنا سبحانه وتعالى معايا. أنا طلعت على اليوتيوب مش بغرض الشهرة، أنا طالعة كأنه شغل ليّا بجانب شغلي، هو ده اللي أنا كنت باتكلم فيه، إن أنا عايزة أطلع على اليوتيوب يبقى شغل ليّا كجانب شغلي، لإن أنا الشغل عندي زي ما قُلت لكم 7000 جنيه مش هيعملوا لي حاجة مع المعاش 3.5 أبيض يا ورد. آمم، ظهوري على التلفزيون ده كان من 3، 4 سنين بالمناسبة عشان بس إيه ما ناخدناش في الكلام. المهم إن أنا لمّا طلعت على اليوتيوب أو لمّا فكرت في موضوع اليوتيوب، أنا ما كنتش عارفة أطلع يعني أعمل إيه. آآ، أنا مش عايزة أطلع بمحتوى يقل مني، ومش عايزة أطلع بمحتوى ما يتشافش، يعني أنا عايزة أطلع تبقى صدقة جارية ليّا، لإن الحاجات دي هتفضل، الفيديوهات دي هتفضل عايشة ميتة، الفيديوهات دي موجودة. مسحت القناة في ناس already شالت الفيديوهات دي عندها، فكده كده الفيديوهات دي موجودة، فدي سيرة ليّا سواء عايشة والّا ميتة هي موجودة. فأنا عايزة حاجة تبقى كويسة، محتوى كويس، آآ ما أقلّش من نفسي فيه، ويبقى في تفاعل. أنا بصراحة انبهرت من اللي حصل، سبحانك يا رب على كرمك. أنا القناة بقت مهمة جدًا بالنسبة لي، بقى في عيلة، في ناس بتسأل عليَّ كل يوم، أنا ما كنتش متخيلة إن ده يحصل، أنا كنت هارمي المحتوى اللي هو يشوف واللي ما يشوفش. عارفة إن أنا هاتشتم وعارفة إن أنا هاتبهدل وهيتعمل فيّا بلاغات وكل ده ما كانش يعني اللي هو ما كنتش مركزة فيه، بس لمّا اتعملت القناة فعلًا وطلعت على اليوتيوب وال دي معجزة، أنا باقول دي معجزة ربنا سبحانه وتعالى معايا، معجزات الاستغفار، إن قناة تشتغل وتviral وتفعّل ربح، تفعّل ربح في أسبوعين، في ناس بتاخد سنين ما بتعرفش تعملها. اللهم بارك. معجزات ربنا في الاستغفار كبيرة أوي، وكرمه معايا كبير أوي، أوي في حياتي كلّها. يكفي إن هو رازقني بعقل بيعرف يفكّر ويعرف يتعلّم، ولسه ما زلت باتعلّم وعايزة أتعلّم أكتر. أنا باحب التعليم، باحب التعليم. أي حاجة بقى مش يعني مش ما باخُصّش التعليم بمجالي أو بتخصُّصي، لأ، أنا ممكن يبقى حاجة تانية بعيدة عن مجالي بس أنا عايزة أتعلّمها وباتعلّمها، سبحانك يا رب، ده كرم وفضل من عند ربنا سبحانه وتعالى. لمّا فكّرت في اليوتيوب، آمم، أنا لسه مفكّرة في الموضوع من قريب، بسبب موضوع الشقة. زي ما قُلت لكم أنا مُرتّبي 7000 جنيه، معاشي 3500، فدول بيمشّونا بستر ربنا سبحانه وتعالى طول الشهر أنا وعيالي، إحنا 5 أفراد في بيت. ال10.5 دول بيمشّونا إزاي من عنده بقى، أنا ما أعرفش هي بتمشي إزاي، هي بتمشي من ربنا بقى، كرم ربنا، بركة ربنا، دي البركة. بس في نفس الوقت أنا معييش حاجة مسنودة عليها أعرف أحطها حتى في مُقدّم في شقة وأدفع أقساط. دول صيني من عند براند معروف أوي على فكرة، واحدة بتبيع دهب صيني معروفة أوي على السوشيال ميديا، أكيد هتكتبوها في الكومنتات. بس هي حاجاتها حلوة بصراحة، يعني دول بقى لهم سنتين ونُص، 3 سنين معايا ما غيّروش لونهم خالص. لو قالت لي اعملي إعلان هاعمل إعلان. المهم إن أنا ما عنديش حاجة أتسند عليها أو أبيعها أعرف أحطها مُقدّم في شقة وأجيب الباقي يعني وأدفع الباقي أقساط، وهادفع أقساط منين؟ ما هو أنا برضه اللي جاي على قد اللي رايح، والأقساط بتاعة الشقق كبيرة. فربنا كرم من اليوتيوب وإن شاء الله هيكرم أكتر. أنا عايزة أفرّحكم معايا، القناة جابت $14 75 سنت، إن شاء الله هيكبروا وهاكمّل معاكم وهيبقوا أكتر، وهابقى خطوة بخطوة معاكم، وإن شاء الله لمّا آجي أجيب البيت هتبقوا معايا، وهتختاروا ألوان البيت، وهتختاروا الديكورات، وهتختاروا لي مكان في البيت كمان أصوّر منه، تقولوا لي هو ده اللي هتصوّري منه يا سالمة. دعواتكم، ربنا يهدينا جميعًا ويرزقنا جميعًا من فضله ورحمته.